اعترف حزب الإصلاح الإرهابي اليوم الخميس بتصفية قيادي جديد بمدينة عدن المحتلة، يأتي ذلك في أعقاب إعلان ما يسمى أمن المحافظة. الأمن هناك تصفية إرهابي. وقال مصادر فيما تعرف بالمقاومة الجنوبية سابقا بأن المدعو صابر أبو علي الذي تم تصفيته في عدن كان قياديا في المقاومة. وألمحت المصادر إلى أن تصفية أبو علي كانت لحسابات أخرى، وكانت فصائل ما تدعى الأمن الوطني التي شكلتها دويلة الإمارات سابقا أعلنت قتل أبو علي في دار سعد متهمة إياه بالإرهاب. وتأتي التطورات في المدينة وستصاعد الاغتيالات، وذلك بعد مقتل القيادي في حزب الإصلاح عبد الرحمن الشاعر بعملية منظمة في وقت سابق هذا الأسبوع. ولم يتضح بعد ما إذا كانت التصفية ضمن صراع خفي بين الإصلاح الذي عاد توا لممارسة نشاطه في عدن التي طرد منها في عام 2019 خلال سيطرة ميليشيات الانتقال المدعوم إماراتيا.